السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تريد مشاهدة هذه الفيديو إلى النهاية لسببين. أولا، تريد أن تعرف ما هي الأشياء الثلاثة التي يقسم عليه النبي صلى الله عليه وسلم. وثانيا، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فعمل بها بعد كتب له أجر مثل من عمل به ولا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. إذن هناك ممارسة جيدة مذكورة في الفيديو القادم، ومن الممكن أنك تعمل بها بنفسك، ولكن إذا وجدت نفسك قاصرا فلا داعي للقلق. وفقا للحديث المذكور يمكنك مشاركتها مع الآخرين، إذا مارسوها فسيكفيك عملهم وستكتب لك أجر مثل أجورهم. لذا دعونا نتعرف على السبب معا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وقال تعالى: ما عندكم ينفد وما عند الله باق. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا عالما أو متعلما أو ذكر الله وما والاه. وقال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن أو علمه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فتفضلوا سأريكم شيئا. هذا مسجد ومدرسة ابن عباس رضي الله تعالى عنهما، هي طابقين وبداخله مدرسة تقام فصول تحفيظ القرآن وكتب الدينية في قاعة نفس المسجد. ويوجد عندنا طلاب مقيمون وغير مقيمين. هذه هي فصل الناظرة، أي قراءة القرآن بالعين، وهذا فصل من يقرؤون الكتب الدينية، وهذا هو فصل لتحفيظ القرآن. السادة الآخرون هم المعلمون، والباقون هم أطفالنا الأعزاء وطلابنا وأصل مستقبلنا. دعونا نلقي نظرة على المزيد. في هذا الجانب هو مكان الوضوء للمصلين، ولكن هذا لا يكفي وضيق جدا. ويؤدي الدرجة في الجانب الآخر إلى الدور الثاني من المسجد، مع أنه مسجد جامع، فيصبح علينا الدرج المسجد والمساحة الزائدة والجزء الخارجي للمسجد وفناؤها كلها مجتمعة ضيقة جدا. نظرا لضيق المساحة في المسجد، فقد تم ترتيب المطبخ ومعداتهم ودار إقامتهم في هذا الجزء من المسجد لاحتياجات الطلاب. هذه بعض الصناديق التموينية وبعض العناصر الأخرى المطلوبة، وهي عبارة عن مكان الوضوء للطلبة ومطبخ ضيق للغاية وغير ملائم. يواجه الطلاب والمعلمون كثيرا من الصعوبات في هذا الأمر، لذلك كان المعلمون قلقين لغاية من حل هذه المشكلة، حيث توجد قطعة أرض في جنب المسجد، ولكن بسبب الضعف الاقتصادي لا يستطيع الجامع والمدرسة ابن عباس شراءها في الوقت الحالي. القطعة الواقعة بين الأشجار إلى جانب القبلة هي منطقة سيدة مسنة تعاني حاليا من مرض خطير، أدعو من أجل صحتها وشفائها أيضا. وقد أظهرت هذه السيدة المسنة رغبتها في بيع قطعة أرضها لمدرسة ابن عباس رضي الله عنهما بسعر رخيص للغاية. تبلغ المساحة الإجمالية بين هذه الأشجار
حوالي 65 مارلا. سعر هذه المساحة الإجمالية هو 26 مليون روبية باكستانية. إذا تم تقسيمها فإنها تصبح 400,000 روبية باكستانية لكل مارلا. وإذا تم توزيعه بشكل أكبر فإن مكان الصلاة، أي المكان الذي يمكن للشخص أن يصلي فيه، يصبح سعرها 12,000 روبية باكستانية. من هذا السعر الإجمالي قد دفعت مدرسة ابن عباس رضي الله عنهما 2 مليون روبية باكستانية. وبعد ذلك تم تسليم الأرض إلى المدرسة، وقد تم الإذن بالعمل في هذا الأرض. هذا المشهد بعد دفع القسط الأول. قام معلم المدرسة بجمع الطلاب وشيوخ المنطقة ودعوا الله قبل الشروع في العمل، وطلبوا العون والرحمة الخاصة. كما ترفع أيدي الطلاب الأبرياء نحو السماء، دعوا الله أن يعطينا مكانا مناسبا في جوار المسجد لدراسة علوم الدين، ثم اجعلها مصدرا لإحياء الدين في العالم إلى يوم الدين. آمين يا رب العالمين. مباشرة بعد الدعاء تم تطهير الأرض وتسويتها. الآن رسالة الله ورسوله إلى المحسنين في خدمتكم. قال الله تبارك وتعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وقال تعالى: ما عندكم ينفد وما عند الله باق. وإنها حقيقة أن أحب الأشياء هو المال، وبإنفاق هذا المال يمكن للمرء أن يقترب من الله قربه، ويوم القيامة عندما يواجهك سيدفع لك كل قرش. وكذلك علمنا النبي صلى الله عليه وسلم مكان الإنفاق في سبيل الله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن أو علمه. وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها إلا عالما أو متعلما أو ذكر الله وما والاه. فذكر النبي صلى الله عليه وسلم العلماء والطلاب بالتحديد، وذلك تدل على كرامتهم وتبرك أنفسهم والإنفاق عليهم، فوجودهم سيحفظ ذكر الله، ووجودهم يحمي الإسلام، ووجودهم سيساعد نشر الإسلام في العالم. إذا تجرأتم وبفضل الله سبحانه وتعالى، فإن القصد من قطعة الأرض أن تبنى في بعض الأرض مبنى تكون فيه مساكن المعلمين والطلاب، ومكان الدراسة للطلاب، أي الفصول والمطبخ والمطعم لاحتياجات الطلاب، واستخدام المساحة المتبقية للترفيه والرياضة والتمرين للطلاب إن شاء الله. هذا هو جدار المسجد أمامنا، ومن هنا سيفتح باب ويستطيع الطلاب من خلاله السفر مباشرة إلى هذه المدرسة الجديدة. بعد تنعيم الحبكة وتنظيفها، أصبحت الحبكة جاهزة للعب والاستمتاع. هؤلاء الطلاب الأبرياء من طلابنا اليوم سيصبحون علماء الغد الرائدين، وسيخدمون ويمحون دين الرسول الكريم، وسيظلون مصدر صدقة لكم في كتاب أعمالكم، وسيكونون شفيعكم عند الله. وهو من الممكن أن تكون شفاعة هؤلاء الأبرياء مصدر خلاصنا. فالمعلمون والطلاب الأبرياء لمدرسة ابن عباس رضي الله عنهما ينتظرون تعاونكم الكامل ومساعدتكم. فقد استمعوا لما يقول الله تعالى لكم: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
وقال تعالى: إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. واستمع لرسالة الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم عن أبي كبشة عمرو بن سعد الأنماري رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ثلاثة أقسم عليهن وأحدثكم حديثا فاحفظوه: ما نقص مال عبد من صدقة، ولا ظلم عبد مظلمة صبر عليها إلا زاده الله عزا، ولا فتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فقر. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أنهم ذبحوا شاة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بقي منها؟ قالت: ما بقي منها إلا كتفها. قال: بقي كلها غير كتفها. رواه الترمذي وقال: حديث صحيح. وفقنا الله وإياكم جميعا لتركيز حياتنا وثرواتنا لدين الله تعالى، وما علينا إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.